عليكم عيتما ديسما مرحبا بكم في القناه ديال مصايا. اصلا ان شاء الله غنبداو نقدم في هاد الكوموند تاع ديال بيبي شاور الحفلات كيس مولي كيك لي موران لي بوب كيك. نتمنى ان شاء الله الكوموندات تكون تعجب. غاديركم لايك بارطاج يعني كان جديد تسكري ابوني يا ديجا صوتكم ديما جديد. شكرا. الكيك راه كيش نحتاجها كراب ديالي 200 غرام سنيده 200 غرام وكور 200 غرام لا كريم فريش شغليط شونتيي ديال التخميرت دو فاني اللي كاين سنت لا شونتيي خصها تبرد مزيان باش تبدا تغلي. انا سير طاسه ندي ستيكلاين شغليط مزيان تطرب من الضو بدا نزيد السكر يميكسي الو خنا مزيان غولين تقلايات نزيدين حتى الفاني مدينة لقنا غولين مزيان نسمد الكور تخمرت تيسنت دوري ادنسيف نخلط مزيان. المهم ديما جينواز هكا سنتيني على ميكسي ميكس الخاطر. المهم ديك مسبات الحزات تقيم سفله دوك ناخذ مزيان الكور انا نسمد لا كريم شونتيي دوك نسمد مزيان لا كريم فريش لا درت لي لا كريم شونتيي هاسي نسمد تنتات نخلط تنتات على ميكسي ميكس كالوقنا يخلط مزيان. المهم تخلط غير ميكسي ميكس الخضر باش غامان تقلاي زعما كي دادو نسينت. يمي تنسي كان مزيك هاد هو ديك زيت يتنقص نستقص سالتمي هادي مزيك ناسي ما ينقاس يطوح يزداد نقاس ميت الومنيوم نغرس مزيان يزال الومنيوم باش ندير نطاوع نتقمت مزيان باش ندو يفوغ العجين غير ثاني كيما الطوح يزداد باش راكم تعاون. لما جيت ناسي البابي كويسون نقطعو ونص المول نشتي غزيف باش اشكل كيكه رحنا تو التغزيف ما عندنا ديك المول كي مزيك ولكن رحنا تو لا تقليل لا تغزيف انا كون ناخذ ديك البابي كويسون تاع شي غير كان يغزيف طعمو من المول لما يتبيت لما ديك الكيكه ما تو الكيكات شويه تيري الوقت مع تو وخنا توا السيه تبيت في كوز طويل مي تحتاج على كريم شونتيي المول اللي حنسنو الكيكه هذا نسي المول الاطار اللي دوان نسقس ينطر في الكيكه مي تنقص لا كريم الكيكه بدات وصلت الكيكه السيرو الكيكه تستين مولي كيك وتتو تقرا جينواز باش كنقص لا كريم فريش راني تستين المولي كيك شكون حس كام سيرو لازم نتعوج الكيكات اما ندير نقاس لا كريم فريش انت كيكه لا كريم فريش من بعد كيكات لا كريم فريش هذا حنا تكمل الكيكات من كله ادمي من نقاس الكريم فريش حكي الجناب نغلفت مزيان احترام واخا كام الكريم فريش تسلوني اضمي اما ذوقت لابوش ولكن دور لا كريم فريش كيحس لون ازرقي المهم بقيت غير حكي في لابوش يبين لي نتاسيح لاباطا سكر خلطت مربط الوصفه صندوق الوصف كايستي جديقين في زرقيين يمي تلصق تحجب الكيكه احترام تدين تنتو وكي غادا نتابع بقنا نكمل الكيكان
غادي نسكر لي بوب كيك. لي بوب كيك راه كيس نحتاج الكيكه وما تسكمي كيكه هذا نطلع كنديرو حنا ديال تسكم كذا الجديد. نحتاج الشكلاط الوغور هذا زي كيكه نصبر بزيت كل صفوف مزيان. كيكه توميت كيكه تسكن بحال باش نزبب مزيان الكيكه. غادي نعجن الشكلاط. المهم هاد الكام شكلاط لي ميكسيميك الوغ قلنا اونيمون لاجين. صافي درهم انو التمون. نحتاج منديل الكشابه مزيان المهم تنسى ما داغولي مزيان غادي الحلوه. نفس يختار لاكلاص حتى ما دوني لي لاباري كيان الا تكون في الميزان مي تسكروري كنت المهم تنسكروري ملي نكونو نتكمل تقيم نحي فريكو غادي قارنت المهم ماشي بزاف يعني القسمين يضربوا ساعات غير تجلسي قارنت في الفريكو. احترام تبدل الشوكولات الكونفيتور اعتمد حليب مركز المحلى غتسمى الرابط صندوق الوصف والكراميل هاد غن عادي. المهم خصها غير العجين الكيكه دون التمون. صافي نتنسخ في الفريكو هكا صونا غير ربع ساعه قسمين غير هادي قارنت. اسيمين شوكولاط فسيت شوكولاط طومليل. المهم احترام دقيقه سولوني هاد من الشوكولاط ميت نقيس الكرات اللي نسكر بحال الكيكه. المهم هاد الدقه تكلي الوغ حنا المهم غير يقاش كلي تقر خدات في الفريكو كلي تبرد غير كيسيقى الشوكولاط. وممكن تكمل تعاود ماسني داش كوطوم ليت قالت لي تتسكت قالت الشوكولا طوميت انت خصها تقام هكا تبين الكيكه. اما حد قام الشوكولاته يعطيني نثبت هاد قام الشوكولاته ديما تكون زرقاء عاد الشوكولاته تزكم يتكلي بركه. المهم تقام طومليت على خضره الكيكه وتتبين. المهم نحيدات مزيان الزائد اللي يدير الشوكولاط نقطرت مزيان. يحتمس كل لايت وكرات مزيكنين هاو تنفذ مقرنين غير هادي مزيكنت. ما نحسب العاده داونا المتن اما دينت عيناتك شكلاط وتقر مزيان انسمد يقينا مزيكنين جاهز يمكن اللون الفضي يحترم دقيمه من الفيرميسيل يحد يقان ياضني مذهبين عاد من الشوكولاط هذه توجا كاني تلاتو ميت بلاص زوقمت. اما دينت السيح شوكولاط طومليت كي حاس لنا زرقي كيتحطب عليه الميكا نجي غادي تقو غادي نزوق شوكولاط حكي باش يبان يسيقال عيد الميلاد وفرو مزواق يفسسن. غير هاد نسكر لا مورانغ راه نحتاج البقعه الجديد ميد ناس اللي قلت لابوش لا تيجي العجين لا مورانغ تطفي مع صندوق الوصف مي تيسيح العجين لا مورانغ تحت لابوش على ديك تحطاو غير كان الفران ديما يحمى من طريقه لا مورانغ لا تطفي
الفيديو راه في رابط الوصف في صندوق الوصف. صافي نقليت هو المورانغ نكيس كاع تومليل بالزقيت حتى نكون نسكن كيس لونيان كان كي الكوموند طال ديال طمغات ندخل هذه كارطون بيض زرقيين اسيه مادي بارطاج وكشوف اللي عدله نسيت ماني ستف حيس مزيان لي مورانغ نقات من الميكا نقل تمانيس صوفو لين البابي كادو زوقاني فولكي لكن طريقه جديد المورانغ قديم حتى هو فولكيني وان شاء الله انا ما كان ان شاء الله حدو فيه هيا نسكو لي بوفين لي بوب كيك لي كيكا مولي كيك لي مورانغ في البوق الجديد غتمنى البوفي هادي في السوسن المهم يرخا ورشقي غتسكرم ان شاء الله في العيد ميلاد نوني بيبي شور باسكو البوفي هادي سكهضوره لي كاوين بيبي شور الحفله ديال سكان بيدنا غيلاد باش هادي السنه زعما زافر حتى فوق ان شاء الله على ديسنيلي كم غير كاد عيد ميلاد وندير لافرو حتى فروق حتى حتى فاسكو لون غوز هذا لافرو لون زرقي ان شاء الله هتمنى هاجروا الوصفات هاد المورانغ في بوكيت ديال الكيكه عدتهم لايك بارطاج ثاني كان جديد تري ابوني يا تجربه كندير شكرا.